السلام عليكم الشباب، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا غادي نحاول نهضر فيه على ال transport وشنو هما الحالات اللي كيتعطى فيها ال transport. كيفاش زعما شنو بغيت نقصد لكم بالحالات هنايا؟ يعني في l'opération شنو كيعطيك، يعني هذاك العدد كيفاش كيعطيه لك، واش كيعطيه hors taxe، واش كيعطيه TTC، واش كيعطيه TVA sur transport. هاد ثلاثة الحالات خصك في كل حاله تعرف كيفاش تقاد la facture ديالك. صافي، يعني كنهضر لكم على la facture دوا مزيان. انا بالنسبة لهنايا هاد الجهة غنهضر على transport de bord، وبالنسبة لهنا transport forfaitaire. مزيان. بالنسبة للحالة الاولى اللي كيعطيني في l'opération، كيجي مثلا في شي opération كيقول لي vente marchandises، كيعطيني مثلا les réductions commerciales، les réductions financières، من بعد كيعطيني les majorations TVA transport. كيجي كيقول لي مثلا transport 1200 درهم hors taxe، 1200 درهم hors taxe. مزيان. في ديك الحالة الا كان عندي transport de bord شنو خصني ندير؟ غنشد هاد 1200 درهم hors taxe غنحطها في هاد البلاصة هادي. صافي، يعني في la facture دوا راه كيكون قدام فوق منه TVA، net financier، المهم les réductions مكنهضرش عليهم، وتحتو الا كان l'emballage. انا كنوريكم غير ال transport شنو خصني ندير فيه. هنا في هاد الحالة هادي خصني نحسب TVA sur transport. كيفاش غنحسبها؟ غنشد هذيك 1200 درهم اللي هي hors taxe وغادي نضربها في 14% حيت transport de bord. صافي، هذاك العدد اللي غادي نلقاه هو اللي غادي نحط هنا. 168 هي اللي غادي تحط هنا. غنمشيو دابا في الحالة الا كان عندنا transport forfaitaire شنو خصني ندير؟ المهم هنايا هاد الفوقانيه راه هو transport، غادي نكمل على هادي هنايا باش ما عنديش كيفاش نكتب هنايا. يعني ال transport هنا غتحط 1200 درهم، وحيت تبغي تحسب ال TVA شحال غادي دير؟ غادي دير 1200 غتضربها في 20%. علاش؟ لان le taux ديال ال TVA بالنسبة لل transport forfaitaire هو 20%. يعني ديك 1200 غادي تشدها غتضربها في 20%، غتعطيكم 240. هادي هي ال TVA sur transport في هاد الحالة. غنمشيو للحالة الثانية. بخصوص الحالة الثانية كما شرحت هنايا قبل انه كيعطيني TTC. في هذيك الحالة شنو كندير؟ في ديك الحالة كنشد هذاك العدد اللي هو TTC وكنقسمو على واحد زائد le taux ديال TVA، هو اللي غادي ندير هنايا. عندنا 1200 مزيانه، هذيك 1200 TTC شنو كيقصد لك TTC؟ كيقصد لك باللي راه مجموع هادي وهادي، المجموع ديال هادو بجوج هي ديك 1200. انا بغيت نخرج transport hors taxe، شنو خصني ندير؟ كنخدم واحد القاعدة ديال TTC كيساوي سمحوا لي hors taxe كيساوي TTC مقسومة على واحد زائد le taux ديال TVA، يعني واحد زائد في هذه الحالة 14%. صافي. الا جينا لهنايا بالنسبة لل transport forfaitaire غادي يكون عندي 1200 مقسومة على واحد زائد 20%. صافي، وهذيك داك العدد اللي غنلقاو هنا، داك العدد اللي نلقاو هنا غالبا 1000. donc بالنسبة لل transport هنا غتكون 1000، وبالنسبة لل TVA غادي تكون 200، لأن 1000 و20% غادي تعطيني 200 هنايا، ولا كندير 1200 ناقص 1000 غادي تعطيني TVA. سمحوا لي دقيقة نحاول نقسم على واحد زائد 14% زائد 14، ولا مقسوم على هاد العدد هذا اللي درتيه راه صحيح. 1052.63 هي اللي غادي نحط هنا. من بعد غادي تضربها في 14% غادي تلقاو 147.37. صافي مزيانة. هادي بالنسبة للحالة الثانية. غنمشيو للحالة الثالثة. الحالة الثالثة هي حيت كيعطيني، سمحوا لي دقيقة نقاد هاد اللعيبة، حيت كيجي كيعطيني كيقول لي في l'opération TVA sur transport. في هذيك الحالة شنو خصني ندير؟ صافي، في ديك الحالة شنو خاص ندير؟ هذيك الحالة خاصني نستعمل هاد القاعدة هادي. شنو هي؟ هي كنشد هداك العدد اللي عطاني وكنقسمو على le taux ديال TVA. مزيان. غنجيو لهنايا بالنسبة لهاد الحالة غنشدو هاديك 200 اللي عطانا هو هنايا، وعلى من غنقسموها؟ غادي نقسموها على 14%. هنا غادي نقسموها على 20، حيت عندي le taux ديال TVA بالنسبة forfaitaire هو 20%. Donc غادي نشد هكذا. تساوي شدو هاديك 200 نقسموها على 14، غادي تعطينا واحد العدد فاصلة 1428.57. المهم ماشي المهم الحساب، ولكن الطريقة انت اللي خصك تفهم دابا شحال غادي تعطيني ولاش. المهم عندكم هو حساب واش الطريقة. هنا 200، هنا 200 في TVA نقسموه على 20% تعطيكم 1000. Donc 1000 هنايا. المهم هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. الا عجبكم هاد الفيديو هذا حاولوا انكم تبارطاجيوه مع الناس اللي كيقراو ال compta. ان شاء الله نشوفكم في شي فيديو اخر ان شاء الله، في حالات اخرى ان شاء الله. بالتوفيق، الله يسر لكم، تهلاو.